الصبح جنات، تقعد من الصبح جنات، عارفينها؟ هاي اخذناها للامتحان هسه، رحم الله لا، والديك. قلبي بالسلامة. رحم الله والديك. الله. رحم الله والديك. احنا هسه تجاوب بابا، ليش ما اخذتك النومه؟ يلا يلا، هسه طلاب كلهم، هسه احنا تونا صارنا بالنص ساعه. يلا حبيبتي، يلا، جبت اوراقك وهاي هاي جبناها سجاو الورد. يلا يلا بابا قدامي، يلا يلا يلا، هاي المدرسه. يلا انت هاي الظاهر المفروض تنامين من وقت بابا، امتحانات هاي. يلا يلا، بسرعة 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 بسرعه، قدامي قدامي قدامي. احنا اولياء الامور المفروض يعني غير هاي اولادكم خلي ينامون من وقت، هاي امتحانات نصف السنة. يلا تسبع يا سجاوي، قبل هسه راح اعطيك الدفتر. يلا بابا، يلا يلا السباعيه، يلا بارك الله بك، يلا يلا بنتي، قبل للقاعه مالتك، قبل يلا قبل للقاعه. اولياء الامور يعني هاي نترجاكم اولادكم خلي ينامون من وقت.